السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا هذا الفيديو غنديرو إن شاء الله باش نحضروا الناس ونوعيوهم بهذا الخبر ديال 50 أورو، أن إسبانيا راه باغية تلغي هذه الورقة ديال 50 أورو. إذا بما أن القناة تهتم بالهجرة وبالسياحة، فجاتني الفكرة أنني نبه الإخوان اللي عندهم الفيزا وغيطلعوا يدوزوا العطلة في إسبانيا، من يبغيو يصرفوا الفليسات ديالهم باش يطلعوهم، يحاولوا يطلبوا من l'agence اللي غيصرفوا فيها ما يعطيهمش ورقة 50 أورو. وهذا الخبر موثوق منه وتداول في عدة جرائد وسائل الإعلام الإسبانية. هانتوما مقطع ديال أخبار باللغة العربية، قراوها معايا وتعرفوا الحقيقة.